السلام عليكم، أهلا بكم في قناة تحليلاتكم. تمخض الجبل فأنجب فأرا. يعني مفاوضات النادي الأهلي بخصوص المدير الفني الجديد يا جماعة، كلنا شفنا امبارح خوسيه طبعا ريفيرو المدير الفني الأسباني والمدير الفني لأورلاندو بايرتس الجنوب أفريقي اللي هو خسر من طبعا بيراميدز في سيمي فاينال دوري أبطال أفريقيا. امبارح يا جماعة التقارير الصحفية أفادت إن الراجل ده خوسيه ريفيرو وصل القاهرة من أجل التوقيع لنادي طبعا في مصر. مين النادي اللي في مصر اللي بيبحث عن مدير فني؟ النادي الأهلي. أفادت التقارير الصحفية طبعا في جنوب أفريقيا أن خوسيه ريفيرو أنهى تعاقده مع نادي أورلاندو بايرتس، وعلى فكرة مش هم اللي أقلوا، لا هو اللي قدم استقالة طبعا بخصوص ان هو رايح يوقع مع النادي ده طبعا عنده عدة أندية بتفاوض الراجل ده بعد ما هو مشى من أورلاندو بايرتس، ولكن اللي يأكد لك ان النادي الأهلي هو اللي هيوقع معاه، لأنه هو من أحد الأندية اللي بتفاوضه كان النادي الأهلي، وهو امبارح وصل القاهرة رسميا. فمعنى ذلك ان هو وصل القاهرة رسميا، والنادي الأهلي بيدور في نفس الوقت على مدير فني أجنبي لقيادة الفريق قبل بطولة كأس العالم للأندية بعد ما أقلت طبعا السويسري طبعا مارسيل كولر. فبالتالي دي صفقة كل الأهلاوية ما يتمنوهاش. يعني الراجل ده أصلا مش اللي هو المدرب العبقري مثلا اللي هيجي معاك يحل الدنيا في كأس العالم للأندية. بعدين من وجهة نظري الشخصية لو أنت هتجيب مدرب بالمستوى ده يبقى الأفضل تخلي عماد النحاس موجود. عماد النحاس يأدي أو مأدي بشكل كويس في الدوري لحد الآن، وغير كده انك انت اي مدرب او اي مدير فني هتجيبه في الوقت الحالي مبدئيا كده طالما هو راجل محترف واجنبي وعقلية اجنبية هيقول لك ما تسألنيش عن بطولة كأس العالم للأندية. ليه يا عمي؟ يقول لك طبعا علشان قدامها 20 يوم، يعني انت جاي تحاسبني انا ماسك فريق جديد هتحاسبني عليه وعلى بطولة عالمية زي كده بعد 20 يوم؟ ده لسه انسجمت مع اللعيبة ولا عرفت تفكير اللعيبة ولا عرفت مستويات اللعيبة يعني عشان اوظفهم كويس في الملعب، فما تحاسبنيش. فيا عم طالما احنا ما نحاسبكش واحنا جايبينك اصلا عشان المهمة دي وعشان بطولة كأس العالم للأندية، وفي الاخر ما نحاسبكش تروح هناك تتفازلك وتتهزم وتتخسر وتخسر ونتبادل، يبقى من باب أولى خلينا مع الراجل الوطني اللي هو ماشي بشكل جيد لحد الآن ياخد فرصته. زي حسام البدري جات له أكتر من فرصة زي كده وأوقات صعبة وكان بيمسكها ويكمل. وبداية الموسم بعد ما يخلص الموسم طبعا دور على مدير فني أجنبي سي في قوي جدا يليق باسم النادي الأهلي، مش خوسيه ريفيرو ده مدير فني أورلاندو بايرتس ويا ريت هو عمل معاه يعني هو صعد ما صعدش، هو ما خدش البطولة حتى، ده هو خسر من بيراميدز اللي هو خسران من سيراميكا كليوباترا وخسران من بنك الأهلي 4. فحاجة غريبة جدا بصراحة. تمخض الجبل فأنجب فأرا يا خطيب. الصفقة دي ما تصلحش للنادي الأهلي. لو هتجيب لنا واحد زي كده خلي عماد النحاس يكمل واديه فرصته، وكده كده أي مدير فني زي ما قلنا مش مسؤول عن بطولة كأس العالم للأندية، فخلينا مع المدير الفني الوطني اللي احنا عارفينه ومؤدي بأداء كويس لحد الآن وشكله كويس. ده يا جماعة بخصوص طبعا المدير الفني الجديد خوسيه طبعا الأسباني خوسيه ريفيرو مدير الفني الجديد للنادي الأهلي طبعا في القاهرة. ما تنسوش في النهاية ادعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس على إشعارات الكل علشان يوصلكم كل جديد. كان معكم قناة تحليلاتكم. سلام عليكم.